Ben, la puissance et l'énergie électrique, le cours pour les deuxième années sciences et informatique. Ben, الكور هذايا ساهل ماهوش صعيب دونك جوست ركز انتي فيه. انا كي ناخذ سشوار نقرا عليه باغ اكزومبل لي زانديكاسيون سويفونت. 220 فولت وعندنا 1400 وات. شنو هذوما اللي بالفولت وبالوات؟ شنو ما عمركمش سالتوا رواحكم؟ 220 فولت باينه مادام هي تتقاس بالفولت دونك هي باش تكون لي طونسيون. 220 فولت هي لا طونسيون ماكسيمال بور لاكيل لا سيشوار باش تخدم لي عادي. و 1400 وات هي البويسونس ماكسيمال بور لاكيل كيف السيشوار باش تخدم لي عادي. شنو هي البويسونس؟ هذا مصطلح جديد ما استعملناهش من قبل. لو بويسونس قبل كل شيء لونيتي نتاعها دون سيستيم انترناسيونال هي الوات نرمزولها بدبلفي. لو بويسونس هذيا نوتي بي كي تلقى انت بي في اكزرسيس معناها هذيك حاجته بالبويسونس. نقيسوها البويسونس على دو لا وات متر. الوات متر يشبه للفولت متر والامبير متر. هو اللي ما يعرفوش كيف عنده الكاليبر عنده ليشيل ونفس الحكايه نفس الاستعمال وكل شيء. البويسونس هي لو برودوي نتاع لانتنسيتي فوا لا تونسيون. اليو شنو اليو هي لا تونسيون الكتريك او بورن دو لاباري اللي باش نقيس لها البويسونس نتاعها. لاباري دو ميزور نتاع تونسيون هي الفولت متر والونيتي نتاع الميزور هي الفولت. هذوما نعرفوهم من قبل. لا تونسيون الكتريك لا تونسيتي او بلوتو الكتريك هي الاي. هي اللي يعطيها لنا جينيراتور. لاباري نتاع الميزور نتاعها كيما نعرفوها من قبل هي الامبير متر والونيتي نتاع الميزور هي الامبير. هذوما نعرفوهم من قبل. طب باش نشوفوا دي زوتر اونيتي دو لا بويسونس. عندنا الوات وعندنا الكيلووات. كي باش نمشي انا من الوات للكيلووات باش نقسم على 1000 وكي باش نمشي من الكيلووات للوات باش نضرب في الميل. هذوما اكثر وحدين نستعملوهم احنا اون جينيرال في البويسونس. طب باش نشوفوا ابليكاسيون باش نزيدو نفهموا بها اكثر. خلينا نشوفوا شنو قالنا اون لي سور لو فير ريباسي اللي حدد بيه الحوايج لي زانديكاسيون سويفونت اللي هما 250 فولت و1800 وات. خلينا نشوفوا اول كيسيون شنو يحب مني. في الاول قال لي اعطيني لي سينيفيكاسيون دو سي زانديكاسيون. في السؤال الثاني حاجته بالانتنسيتي كي ترافيرس لو فير ريباسي وقت اللي هو يخدم. نبدا بالكيسيون الاولانيه. الكيسيون الاولانيه 250 فولت قلنا عليها من بكري فولت دونك تونسيون عيونكم غمضه. هي لا تونسيون ماكسيمال بور لاكيل لاباري تخدم لي عادي. وعندي 1800 وات دونك بويسونس لو بويسونس ماكسيمال بور لاكيل لاباري فونكسيون نورمالمون. باش تعادوا الكيسيون الثانيه. الكيسيون الثانيه حاجته بالانتنسيتي. احنا شنو عندنا لو بويسونس هي البرودوي نتاع التونسيون بار لانتنسيتي. هي دونك انا حاجتي بالانتنسيتي باش نعمل باش تولي لي البويسونس باش نقسمها على تونسيون اللي هي مزوز عندي. دونك جيت باش نعوض هوني تولي لي 1800 سور 250 باش تعطيني كي نعمل الحسبه 7.2 امبير بويسك هي انتنسيتي. نتعدوا للانرجي الكتريك تو نوتي او. دونك كي تلقى انت او في اكزرسيس هذيك يقصد بها الانرجي الكتريك. لونيتي نتاع الانرجي دون لي سيستيم انترناسيونال هي جول نرمزوا لها بالحرف جي. هي كيفاش نلقوا احنا الانرجي الكتريك هي البويسونس فوا دوغي دو طون اللي استغرقته الماشين وهي تخدم. دونك من هنا نحب نخرج البويسونس نجم تولي لي البويسونس هي الانرجي سور دلتا تي. هي توا باش نشوفوا دي زوتر اونيتي بور الانرجي. عندنا اول اونيتي شفناها قلنا هي الجول. عندنا زاده الواتور. باش نحول انا من الجول للواتور جوست باش نقسم على 3600. ديمونستراسيون راهي سهله تنجم تعملها حتى انت وحدك وما ثم حتى مشكله. باش نحول من الواتور للجول باش نضرب في 3600. هذوما كيما قلت لك اما احفظهم ولا انت تعمل الديمونستراسيون تاعهم. تو باش نحول من الواتور للكيلوواتور. عندنا زاد الكيلوواتور يونيتي نتاع الانرجي. باش نحول من الواتور للكيلوواتور جوست يكفي اني نقسم على 1000 باش نقسم على 1000. وكي نحاول نعمل حكي نحب نعمل العكس معنا من الكيلوواتور للواتور باش نضرب في 1000 ما فيها حتى شيء. توا كي تبدا عندي من الجول نحب نحول للكيلوواتور. من الجول للكيلوواتور باش نقسم على 3.6 فوا 10 على بويسونس 6. وكي نحب العكس من الكيلوواتور للجول باش نضرب 3 في 3.6 فوا 10 على بويسونس 6. توا
باش نتعدوا نعطيكم دي رومارك. باهي الرومارك الاولى، وقت اللي انت تبدا حاجتك بالبويسونس اون وات يلزم الانرجي تكون لك بالجول والدلتا تي تكون لك بالسكوند. اوكي حاجتك بالبويسونس 1 كيلو وات يلزم الانرجي تكون لك بالكيلواتور والدوغي دو طون تكون لك باللور. باهي ناخذ اكزامبل، عطانا الفير سودي. باهي عطانا البويسونس نتاعو 100 وات والدوغي دو طون اللي بقى فيه يخدم هو 20 مينوت. باهي شنو حاجته بالانرجي باش يلقاها اون جول اون كيلواتور. باهي احنا الانرجي بار ديفينيسيون هي شنو؟ هي البويسونس فوا دلتا تي، وحنا زوز عندنا مي جوست الدلتا تي لازمها نحولوها بالسكوند خاطر هو قال لك اعطيها لي اون جول. باهي باش نحول للسكوند باش نضرب فوا 60، دونك تولي لي 100 فوا 20 فوا 60 اللي باش تطلع لي الحسبه في الاخر بعد ما نحسب الكالكول 120,000 جول. باهي تو انا كي باش نحول من الجول للكيلواتور. باهي قلت لكم من بكري نتصوركم حفظتوها باش نقسمها على 3.6 فوا 10 على بويسونس 6، دونك باش نعمل الحسبه باش نلقاها 55.12 كيلواتور. هذايا بالنسبه للانرجي الكتريك. باهي تو باش نشوفوا مع بعضنا اخر حاجه في الكور هذايا هي اللي هي لافي جول. باهي لحظه برك، مش قلنا احنا الجول هي الانيتي نتاع الانرجي؟ اش معناها توا لافي جول؟ باهي ركز معايا شوي. باهي احنا عندنا اللامب، عندنا الفير سودي، الفير باسي، عندنا سيشوار، تلفزيور، الكل لي زاباري هذوما فاش يشتركوا انهم يخدموا بالكورون تجيهم انرجي الكتريك. باهي كي تجيهم الانرجي الكتريك هذوما شنو باش يخرجوا لنا في الاخر؟ باش يخرجوا لنا انرجي ترميك. كان تلاحظوا انه اللامب تسخن، السيشوار باش يخرج لنا هواء سخون، يسخنوا يعطونا انرجي ترميك. دونك ليفي جول هي transformation de l'énergie électrique reçue en énergie thermique. هذه اش معناها لافي جول. باهي توا باش نعطيكم لي تيب نتاع لي ريسبتور. باهي عندنا دو تيب دو ريسبتور، يا التيب الاولاني هو ريسبتور اكتيف وعندنا الريسبتور باسيف. باهي خلينا نبدا بالريسبتور باسيف قبل. باهي لو ريسبتور باسيف هذايا كابابل انه يحول التوتاليتي نتاع الانرجي الكتريك ريسو، الانرجي كلها اللي تجيه ان انرجي تيرميك. والريسبتور اكتيف كابابل باش يحول بارتي من الانرجي الكتريك اللي تجيه ان انرجي يوتيل. باهي الانرجي يوتيل هما الانرجي شيميك والانرجي ميكانيك. باهي هذا هو الكور نتاع اول كور بور لي دوزيام اني. نورمالمون كور ساهل ماهوش صعيب، جوست تحبلو شويه تركيز. وكا هو معناه. ميرسي بوكو.